متسورة ان نعدي الودال وقبل ادن فدوا بلاطون ودال الذين كان تم داكل النار شيري في ملكه ترزا اروقفو عند يحضر يوث تمزيزات الفوتسال نغ دافخ ودار داخل التزغوين انتفع اين نغ دهكا تم داكل النار ملكه شريفي ودنو غالا الغربون وكديم في النار أملع وايد نسن ثسقى الوقفو ستشور ماشي ذكرا سن فرجن إدلوسن سنفغي مقرون إوا كان أسترحفن إنفقي ونسن ذي ثمناليين وحريش دومي فينال نتقبوش للجزائر ندافع خضار داخل انتزقها دغا ثمنالي ثم زوالو ثلاث ديال ثرفع ثنيغال اللامان الولاية نسكيكدا ميال ثرفع ثفرار جيث ما إلا تربح ثفرار جيت خاصو لما تتوسن هي كانت الصنف نودا لاقي على معنى تسمينو سيسم من تذكلا النظام تربح ثفرار جيت تربح ثدي سبانن اسويري فازن ذك حريشه كين وقبل انت كارا نتقبوش ثنا الجزائر عندها ميولا نسلغمي عبد الرحيم سليماني سخرفن الثوريقين ميولا نسلغمي ربح يزار تربح تنسكي كدا غيشضن ثقاره سوق موظين 5 سوين غير ولاش الحمد لله ربي وفقني بعد يعني كنا نخدم نعيا نخدم مع ورنا 2 ans et quelques نخدم نبريباريس باش نوط لا فينال. C'est dommage que il y avait un arrêt de jeu de plus d'une demi-heure qui a vraiment fait que notre équipe n'a pas pu revenir au match. مايلا تسملي لي 3 سنات جمعة دير دير بي نتروان يما كورا يا المزيان سيافان وقبو ميال المزيان تربحت اللمسي بي 9 كايوس ديك شمس الفغي مقرن غير تزقايا تربحتها ذا سكوسيس امن زود يتخفوش ثنا الجزائري وسمشي كان ثلاثيس ثلاد ذكواكور نوت اعدان خاصو لما ذك حريش امزوارو يلادو مع ذا ليون غير يون غير سنه تربع كي غير نو ولا ذك حريش ويسين يلادو مع ذا النظام سين غير السين لا معنى اول ذي ثقرا يوغال الفايده نسلغمي تربحت لام سي بي يقعدن غير وحريش انت كرا من بعد فيت وين البيلانتي اكس غضلني مدوكان وميورار يفازن بقير الهادي سوا كان تيكل تمزوت ذوك مزروي ارث ملال تربحت الثفره جيت ميال تربحت لام سي بي نفقايث ذي ثقرا نتقفوش للجزائر داخل نتزقى في بليكا كي غض الباز ديك السماح باسكو ستين دومي فينال كي دعات اول زيار لا كوب دالجيريا سي اختار يتمثلنا كدكايث الحمد لله يعني سي لا بروميير فوا من نلعب فوتسال 2015 مي ذاك لي سيسو تما كي من نربح كاس تاع ستان اونر نتمنى كاين نربح لا فينال يعني تناوي ان شاء الله. إيه مرحبا يسوان ديما نكشمد دار بلاطو نغار ثركونت نودال ميال أسنسة يمكن يدي تفن ذي تذويلت نمرحبا ساقين نفقاوني ونرحرما وسان سي ققفو السيافة بقبو تربعت سيافة ققفو قاعدان وحريش دينيغ نفس التقرة التقفوش نلزاير لا معنى أشضا نكون ماشي في تقفوش نزاير ثني دبويا لا معنى بيثنيد أكا أغد هضرن أف الدلاقين الجديدة دينيغ ديال الجزائر سيزورا دينا تصرح فاغسون في جونو الحرمه سعيد بن عمره. السلام عليكم الزول في الاول ديوان سي بور لانفيتاسيون ثان ميرتيك مرحبا يساك ديوان نكتيني ديوان محدين تربعتا كين دينار سيافا بقفو راغن تما ثازلمات ماس الهادي بوقير راغن ديوان يورار تربعتا كين سيافا بقفو زول مرحبا يساك الزول في الاول مرحبا يسون يعطيكم الصحه بور سيت انفيتاسيون. ثاني ميرتيك نكون نهضر راه عرفتوش ضان ولا معنا الا قد نهضر شطح في لاكوب دالجيرا في سوفا ويس 6 اما دينار كان اقبلوا كد نهضر في سوفا ويس 6 داوي يشضم اد نهضر في ادلاقي دينار دابا اودار داخل تزغوين ايمي ديون ودل زمدني ذا ماينوث ذا جديد ذا الداله ما يمنع تسمح لي معليش الهضره هضره تاه نقول لك نيت كيف ندي هضره فوالا بيان سير الدلاقي الجديد كالجيري باسكو تابليكينا là c'est la 6e édition de la Coupe d'Algérie, il n'y a pas de championnat ou la ligue, c'est-à-dire il n'y a pas de structure, il n'y a pas de une ligue de futsal. Voilà, exactement. Donc la fédération تخدم كان لا كوب دالجيري يعني اذا سكواسا قلنا سي لا 6e édition قلنا اون دومي فينال لا فينال ان شاء الله. لا معنى خاص ماذا ماينوث كان الهادي خاص ماذا ماينوث نتف بالليك اطاس الويد يخدمن اطاس تورا ميال ثرباث
ثير بويا عيتو خصن ميال الدال خدمن الفوتسال اخطر اي غير خدمن الفوتسال اخطر ديون نودل ندولاش خير الله يميوران والطالب هنا هذا غنخير الله سفه ما غاديش يطيح الفوتسال كاع Exactement. Le futsal, il y a un problème de salle. C'est le foot, tous les quartiers, c'est les équipes. Le football, c'est un football réduit dans une surface réduite. Le public, il est réduit d'argent. Voilà, il est réduit, il est juste à côté du terrain. Toutes les équipes, bon, tout l'عبد عندما نحملنا ذولا السبورية. Dommage كان كي قلنا هكا زمان نسمي الفوتسال ميم السبورنيك فاري لا سال داخل لي سيرفاس ريدويت. تنميتك هادو غالغ كيساعد هاد كتيني شحال يجي ميت خدمه اخطر سيافا يجي بقفو 6 سنين يجي لا سيافا بوش كلوب فوتبول في مينا كبو مي وغال كلوب فوتبول اكبو نكوني كي جوست قد تخصصي تلاوينا معنا ثوران كلوب فوتبول اكبو دونك نكوني في ليندي نفذ فوتسال كي ليندي طالع من غوز لا فينال كوب دالجيري مالغري سي لا بروميير فوا نخدم الباركور العالي سكوا ساكيلا غالف مالغري بريباري نبدا لا بريباراسيون سبتمبر عاونا ستاف تكنيك اما البريزيدون اما نشوخنا لا غالف لا فينال لي دومي فينال هذا غدا في دومي فينال كي كودي دغليم نغلي واحد في كايس ستان ديربي ça joue quand même entre deux équipes يوث لا ولايه دونك يعرف شويه لمسي بيديو تبع تاعني مسان ولا دابا خو عليا ديال الفولي مسان المليح صافي اخذ ولاد الاثنين كش من ديال دي لا كوبا كيون كسيوث تربع ندويت الشضم دي لا معناها تفهم داغن تفهم دي تولي في ميليس شو معادل سين par penalty voilà. C'est la chance c'est la loi du football donc يوث كان يربح ماشي سنات هكا تقفوا شداد ديما تختار تقفوا السوالعاب لما ناد نزاتي تختارون وين راه تياوين ايضا اللي كونوا نادينا واش ايضا اللي ندير كونوا تلامذ كحريش تاكرا اسوكاسا تشضم كحريش النص تاكرا زاد تربع في اللمسيبيه لما دينا داغن ديما لا كوبات نزمات ديلي دي فكايث وفي غارسي فكايث يمين ذم سي بي يقعدان على فينال deux équipes فكايث دونك Il y a l'MCB qui est passé en finale, plus l'équipe Nbosh. C'est une bonne équipe, bon courage pour la finale, Inch'Allah. L'équipe Gil Nartar Batagil Borj, Dagar Vazi Mokran, Dagan, Miel, Snaf Nwadel, the youth Khadman يخدمن تفيني د الخدمه سند كنار اما دي الفولي اما دي الهاند اما دي اثن داغن فوتسال تبيد نهضر شطوحه في الفوتسال كي غاد تفهم ضاعت ويدو السناره لا ندنا هاد السناره الفوتسال وي اكزاكتومون لو فوتسال يسعى القوانين نسمه تشم لو فوت اسيس لي اسباس ريدوين على الفوتبول انا في ذو كنار كون وتحوج مرا النار حوايج الصال فوالا اون صال داخل لاصال ديجا تاكيد الخلاف كاراون كار الفوت النظام لي بوا داغن لي بوانون مشطوحين الوقت ديالو كيف راه سي 20 مينوت لا ميطون شاك ميطون 20 مينوت لا الوقلان داخل كيف راه بارابور Par exemple, les changements, c'est comme le handball, كشم فا. كون وين كتخدم لي شونجمون صافيك ماشي صعيب الحق تسفد لك اللي كيهوا تربع فيه كتسمح لك voilà des changements sans limite. Il y a aussi il y a des lois par exemple la touche c'est la قاتي تلعب pas plus de 4 secondes tu la قاتخدم les remises en jeu toutes les remises en jeu c'est la قاتي تخدم moins de 4 secondes voilà داغن عاد نهضر داغن بلي كثير بوياع ندافخ اودار داخل زغوين حاش 4 يورو كديو نوع اساس هكا فوالا لان 4 يورو ندو اساس لان ويا ظهري والنال سي دي رومبلاسون تيلينا المدخل 7 كان يورو نني خدم منو كمنطق خدم منو كثم حديد خدم منو تساوي دوك يسوي des attaquants à quoi c'est des défenseurs à quoi c'est t'as des joueurs en bloc en attaque et en défense juste même le gardien de but il peut participer à une attaque et revenir rapidement durant la faire pour garder ses buts sinon il marque de loin الفايده كانوا يتساورا ودي تساورا يسوي يتربعتيس انت ما غير يتساورا انت تربعتيس دينير كان
هذا ولا ذي ثنفريث الاطاس القوانين جديدا يدير لان ذي ثنفريث كاين ولا كاين بحث ولا بلي اطاس القوانين يدير لان ذي ثنفريث دابا ودار داخل الزقه ولا شو غادي في كانت النسين نعقد القانون الا قال لي فوت tu ne peux pas toucher l'adversaire par exemple 5 fautes de la mi-temps, la 6e faute à partir de la 6e faute, chaque faute à l'équipe adverse, l'équipe يخدم لي فوت تفهم غير مازال تفهم دار داكور والسعيدار الحق تسنى له اميورا فوالا اتنا له ادفاس لو جوار مي سا فو دير ماشي سون فوت وزمر ضرب البالو بلا ما تستغلط بلا ما تخدم لا فوت بلا ما تخدم لا فوت ومن بعد نهضر في الفلطات يقلق ولا قرا عدين 5 الفلطات ايو نميورار يوكليك تربع كل اكثر بعض chaque 5 fautes donc la 6e c'est 9 mètres c'est un coup de pied direct c'est comme le penalty du football penalty mais 9 mètres donc هذا دوغاد شويه فيه 9 متر صافيك كون وين c'est pas un penalty de 7 mètres c'est un 9 mètres c'est un coup de pied arrêté c'est-à-dire c'est un coup franc direct sans barrière هذا الشيء واقدين تمشى في الكو فرون دابا mais face au but ثقي ذا جديد en plus نعقد la 6e faute la 7e elle met faut que la mi-temps la 2e mi-temps كلشي يديروا على 0 pour rejouer صافي كتحسبهم 5 الفلطات في نيوت 30 مسرح ومن بعد ما رنا 5 نظام خاطر chaque la 6e la 7e c'est des coups de pied de 9 mètres صافي كون ويس هكا زمر 8 تتفق سواطا سيسويه زمر تتفق سواطا مي هذا الشيء فايك دينا بلي يعرف ماركي ديال 9 متر سي با فاسيل باسكو 9 متر سي بريسك لو بينالتي دو فوتبول 11 متر لي بواس تيمزيان مشطوحين فوالا البالون كيف راه سي ديفيرون بارابور البالون سي سلام ستاد امبران البالون داغن دزينا دابا مزيان الوغ لا فراب تاع تدو ولا مليح دونك باش تماركي تلاقى تكشمر افيك دو سبيكتاكل جوسكو بوت ملي كتمس فهم داخل التسقا اي 5 يدون مدنيني 4 سياقي كيدن ولا زقلي غيثورق ترفيق ثنا ملكه شريفي 4 داخل التسقا مشغل خلال دقيق لا اكزاكتومون داك الشيء بون بريميرمون تسقا فيرمي كونسيديراسيون دونك الجوار تاع غادي يسوا بوكو بلوس الفيزيك بلوس لا تكنيك غادي يسوا بلوس لا فيتاس سي لا ما ديال لي ديورال بلوس لي ديبلاسمون سي سا كون ابل لا فيزيون دو جو الفوتسال الا لي ديبلاسمون امبران انا تسينون كاسل سينو ما تفرض كان كاع tu vas encaisser des buts c'est difficile à douala سي ديفيسيل دوغالا ما ندني نفكد نفكاكيا ندني دابا خضار داخل قبولنا داخل الزقه كون وين تختار وقيت الزقه وتختار ولا ناخذ تجارب مسيقوت وفي مارا خاطي لعب سيدي جور لعب بيسيني نعمل كما لعب ندير لعب ديجا لعب قوقفوق في قايس ابري ميت نظر لو فوت صالا كذا جديد الور لو بريزيدون مرابط عمر يساولا نسد الفوتسال كيا نفد الحاجه العالي حاجه تجت الجيري دونك تعنام ولا بعدا يتربع تاكي بقفو عندوي تربع بقفو اطاس تحذين دقاله اطاس تحذين اطاس تولاس يدسو فوق تمير سكاس ديال الفوتسال كيا يمين اطاس داغن تقفو شي تحلان هادشي ديال الفوتسال سمحي سي لو فوتبول ومن بعد عندنا الفوتسال سي غارسون سي با فيمينا الفوتبول فيمينا بلوس لو فوتسال غارسون اذا عندنا جديد راجوتي سيت سيكسيون دو فوتبول دو فوتسال بور غارسون يكون ويكان بور لي غارسون سينيور سيتو مازالنا هكذا سي لاقاتي اون ليغ ناسيونال باش اون فا ايسي نخدم لي بتيت كاتيجوري ان شاء الله حاش يكون وين غاكي ثربويات تمورت كويث البويات ولاش لي بتيت كاتيجوري جو بونس يا دي بتيت كاتيجوري مي وساعدنا لي صال خدمنا قال ماتيكو كان باش هكذا فكرني صارتي لاقاتي لي تي افيليي على ليغ لو سبور غادي لا ليغ مازال لا ليغ فوتسال مازال تيتكري نورمالمون سي لا فان دو موا كاع تكري لا ليغ فوتسال ابري لا في لي شامبيونا باسكو سكواساكي ولا الشامبيونا صافي فغا مديني مثقفو شتاكي ادي لي كان لي سينيور D'accord. Pour le moment, juste les seniors, c'est la 6e édition de la Coupe d'Algérie. C'était l'équipe qui a été Algérie Noharan. C'est une bonne équipe. Petit Gouin, Mkhsali, c'est ça, c'est une Grélisal. Est-ce que vous participez à la 11e l'absence 11e la justification. Nous, là, c'est gros dommage au
نعدل الرفيق مثلا انا معنا دينا كان مازال يسوين ونا الرزاق اللي ندير تبدا من ناد قلي نادي سي تزوره يكوي دير دي سوالين بليك ادا لاكي نا الصنفاكين ودا الدابا خضار داخل التصوين دا جديد ناض الصنف الجديد انت فتوره دي الجزائر عندها طاس الى مزيان يخدمن الفوتسال رجولن ولا ذوك النار الفوت هكاكي نورمال رجولن الفوت نصل هذه ساعه الفناينس وحدس ساعه البنا مليحه وكي قلنا انا سبيكتاكل يا الشفاك دينا باسكو الكوننت تاع تو لي كارتي دالجيري زمان سون اونيك تو لي كارتي شفات زيك اون لي زاني 90 شفات دي لي تورنو يخدم كانطال يخدم غونفدو بور سيتادير بور ديسترا لي جان اي تو il y a vraiment de l'ambiance il y a le rachir ودي سي تفاعل مي ماشي نبغى يوغال داخل لاصال ديجا كنت توالم ريبورتاج اللي دخل هكا في الدومي فينال يقول الغاشي داخل ولا الغاشي فين اللي قالت بغي غنسقسيغ والله اصلي عطيت نصيحه مليح حميد دوسان كان عندها فودي غازل مي دوماج ولاش لا شونس لي تيرو بيت سي لا شونس ان شاء الله فيك الغاشي ديك اللي قالت جوستومون سعيد اتصل غاشي نوالا فاز شهور على ميت قومه بلا ما تعرضهم مدنوك صحاب بقفوك والله يرحمه كاينين فوتسال فريمون راح ندوسند سوا تاشاكيا وسند الفغيس ماشي لي جوار ماشي وسند فرجون فوتسال كي ليكيب كاين ساعه بقفو فريمون حملن ليكيب كاين ما تلعب لي تورنوا قرمطاني تسند خدم لي تورنوا يا كذا تابع عندي كيب كاين فريمون حملن سن دوموند السمحه مقرا دو لابار دو توت لي جوار فريمون فاك درنا الحاجه كلمه السمحه لو كانوا في سيتادير لو فوتبول ميم لو فوتبول لي ستاد الجزائر ان شاء الله هذه سؤال الشعب ما كي تي فير بلاي خاطي باسكو سي ان بوبليك فير بلاي ان اذا ميم سي يقرب له جوار اول نديرو ولاش لاباريير ولاش كرا ولاش كاين ولاش كاين الفوتبول انجلي لو كان دايرين نتمنى لو فير بلاي كاع نزاق لي ستاد دو فوتبول هاوس ولا تقول لي ولا ديت ورقتي تخدم ترفيقتنا ملكه شريفي جالسه نرغون نسيت دما غير نهضر لي داغنا في تربع تاكي السيافه سنه دقائق يدي قيمه نهضر في تربع تاكي نغف في اغر مزاكين مقرن سيافه بقفو ولا زوينا داغنا نزرا كشويه ادنا فيها ويدي مضبرا ويدي قلنا في تربع تاكي كان ونتصل كان ونساوي لك كذا غنا تصور ما كت وي بيان سور والله راهنا مليحه وكيا شغل كني سي دي زيتيديون فهمت قارك في كايه ثنتريني وقفوا تساوينا ما في كايه تاكي غند الزياده اسنيني ان بليس ان بوان لا ريستوراسيون مع الحوايج يعني في كان دي بون موين عاونا مليحه خدمنا اون ترونسبور دي في كايه حنا نقفوا معك دينا ستان كلوب بروفيسيونيل même si il n'est pas professionnel قلنا قال لك واغ تو مي ستان كلوب بروفيسيونيل même national 1 ولا شان كلوب باغي سي لي ديريجون يقول لنا فقراء تربع تاكي سينا يعطيكم الصحه مليح سورتو لو بريزيدون مرابط عمر نشكر مليح ا سيت اوكازيون سيني وقت الجزائر داش على الدنيا حاشا داين لا على الدنيا ليكيبا غينيا اكيد نعترف مليح والله نعترف يا دي جوار كي فيان دو لوان يا باغ اكزومبل كي جو فيان دو لوان اوسي خاطر جو ترافاي دون لا ولايه دو مسيله دونك خدمناك تاويل خدمني تاويل يا با بروبليم والله العظيم سي فورميدابل نكوني داغ نسلم كنوليوك ويدي لنا فقراء ترباع وكن الجزائر نسلم ديالين داغ هكاكي خاطر داغ نطورق ايدي تدور من بعد كيف يعني كما تاكا كان مولا شغيلي في البقير كان والله جي جوي dans beaucoup de clubs Amizo, l'Accession, j'ai joué Xidaï, j'ai joué Gvgaï, futsal, le foot normal. Et ben le club يعجبني نتصل c'est le CFA باش تجيبها الدنيا. هي اتكمل هذه مشواريك السيافه بقفو السعيد اولي هات تاكرا من بضد تاكرا تركي تاكي ان شاء الله لو فوتسال هذه كمل هذه وانا هذاك تمور تاكي الجزائر ان شاء الله قابل ليكيب كاينات ونا افيك لا بريباراسيون افيك دي زونتريمون ان شاء الله قابل نخمم الحاجه العاليه ونصفرح الغاشينا وقفوا اما لي سيبورتور نديو سنه كني هذه اللي داغ نتساعد هات كاينين على حسب شو تولي غير لا دومي فينال سي ان ديربي تربحت الام سي بين في كايث تعدى روح ريش تاكرا تنفرج انه كذا رحنا
هاد سيبورتين تربع تاع ام سي بي لا فينال من لا ديالي نورمالمون سي لو 20 افريل لو 20 افريل ندا الجي نورمالمون سيدي موسى ذاكي وكتربع البرج الفوتسال برج بارج صافي ذاكي ادني كوني نسلام افوذ يغرزن يمي كاكي دينا دالن يفزن التربع تاكي سيفا بوقفون يعني الدبخ ودار داخل الزغوين وكي قلنا دي ارغونا ذاكي ذي نفقاون ديما ثم داكوت النار ثرفقت النار ملكه شريفيه ايمي ثرزا وقفو تهكا غير داغن يوث توريق يدينا يفزن ديما سيفا بوقفو اتمتبع ود نوغال ارغرو 6 اسكوسن يا كان يقعدنا غف ثلاث انت دوك لان سيفا نوقفو غير خدمين السوريفن يلهان دي دابا خضار نتلاوين 4 الصناف مخالفين اجمع دوك لان سيفا ميغا هات زال 120 نتميورين اكثر تذوك لاياكي لي ريزولطا يعني الصفراح مليح اللي كيبنا سكوسك لي زونترينمون هنا زرمتي قشيشين قارنت اذا كل نتفرجوا انت تفانت من 5 ونص ماشان ذو لي زونترينمون لاني الزرا من ستاد اوبود دا قبولي كلي راجولاش لاني ثوالي ما ساقيا زماد ديني الخدمه نخدم راه خاصو لما دقس نوغورن اتحوزا ثرفح ثاقي سيافا لا معنايا كيس نغسل هذيك فدن انت ميورا لنا كي غادي تسن سيل بعيد مي الخطر نسنت وندي من ترى في السلاد غاس التاويلات اتسوجد هذوك لا نسيافا اني تجنت صادق بقيت هذا باسكو تعجب لا ديسيبلين سنديه بيان تقشيشين ميم البريزيدون يكل بيان سي دي جون سيريو شو كان الكلوب يخمر لي موين كي لاقني وكن اني نلعب يعني بيان وكيا شو كان الاستاد نسعى شويه بروبليم ديس داير كشتوا نتغامر مع 7 دقائق لي زونترينمون لوبجيكتيف مي كومونسي شامبيونا نبغى نفرني لي بارمي لي كاتريم لي بلاي اوف مي مالوروزمون ندو لا شانس دو نروح على الغورنا إسلاميين انت ذي كلها نسيافا نوقفو غمار دي الصنف مقرانا دي الصنف نسداون 20 يسقوسن دي الصنف نسداون 17 يسقوسن ديما فدن غاري دي سنت ميورا ليناكي خدمه كي نخدم كون سينيورنا دونك الشامبيون كي عاونا لي بلاي دون عندنا نبريباري لي يوفانا نضم مع زكوسا كي اني نحوم مليح كي لا كوب شاب دينا نشكر لو كوميتي نسافا ils ont mis tous les moyens de la période les résultats c'est grâce aux dirigeants les parents les athlètes c'est pas facile le football féminin ça va bien مضبرا انت دوك لا كير يعجبسن الحال ماشي ذيك راه غيمي ماض نسدوينا كير ديما تنرلين ديك سكواس غير وايض ريزولطا يجي نتصاوب هكا سيتي السيريو نكون الهدفنا كون زوارو سي ليدوكاسيون افون تو تذويلة مرحبا مازال ديما تتكمل كدولا ثورق تيدهكا ثم داك في الشريفين ديما دايم يعني ادى السيافا بوقفو هي نبطو التورا ارثي وتركون تيث